النظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان. شيوا يعني انا شيطان؟ لا. جيت قلت لك تصرف. برك. كيما قلتي لي بركة، لا ما راح قلتيها في جهة اخرى. اروحي لهنا، اروحي لهنا يا اخا، هربه، اروحي يا اروحي يا اخي، قلت لك. ها ها، روح روحي دوك جيبي باباك، اجري تشكي انا شيطان، انا جرادة وذاك. بالك نحسب لكم حتى ثلاثة، واحد، دور، اثنين، ثلاثة، تولي قستو قستو. لا طوبي، ما عندي حاجة فيكم. هاي ها هكذاك السعيد هكذاك. ها وش يجي من عند السعيد؟ دار الخماج طيش الخماج، والله ما تحشم. عاود عاود خرج راسك، ها تراك تسيق فيها. معليش السعيد معليش، احنا نقول وانتم تخمجوا. فزت اهضر مع انت.